بالوعد. والسلام عليكم خوتي و les amis، كي دايرين غاية؟ ما تنخلعوش، انا مبريبارو كليب زربوعي maître du monde، نسيت ال titre سامحوني، زربوعي maître du monde وحاكمه بال télécommande. وضيفتنا لليوم الفنانة نعيمه عبابسه في قاعدة مع قاعدة، واه قاعدة مع النجوم. بصح كي جاي عند الزربوعي غادي نزربعك اليوم نعيمه مع النجوم. ششرا زربعوا. مساء الخير مشاهدينا ومرحبا بكم في عدد جديد من قعدة مع النجوم. كما تعودتوا الجيل الذهبي قابل الشباب الصاعدين، واليوم الفنانة والسلطان الطرب الجزائري نعيمة عبابسة. مرحبا بك في قعدة مع النجوم. مساء الخير عليكم لكل المشاهدين الكرام. والشاب زربوعي اللي طلبتوه بكثرة على les réseaux sociaux راهو معكم اليوم. شاب زربوعي مرحبا بك في قعدة مع النجوم. ومرحبا بك ريم، و dédicace الكامل الشوابين الشيرات والشباب تاعنا الجزائري، نبغيكم نموت عليكم les amis تاوعي، وان شاء الله نفوتوها غاية. ان شاء الله نفوتوا قعدة شابه. وحنبدا اول سؤال معك نعيمه، وش هي علاقتك انتيا و les réseaux sociaux؟ عندها فيسبوك نعيمه عبابسه؟ اكيد عندي une page، mais كاين beaucoup. اجوتاتني اجوتي تعقلي وين اجوتيتيني؟ وقيله ايه قلت لك pardon اسمح لي. donc حاجة مليحة خصوصا للشباب المواهب اللي في الظل، اللي ما قدروش يلحقوا المنتجين وما قدروش يعملوا s'auto-produisent voilà. شاب زربوعي اللي لقيت هذا النجاح الكبير على les réseaux sociaux، c'est sûr انت مهتم ولا عندك شكون يهتم لك ثاني في الصفحة تاعك؟ وش عندك صفحة تواصل؟ عندي 5 صفحات، يعني chaque région ندير لها انا صفحة تاعها، زربوعي centre، زربوعي غرب، زربوعي شرق، يعني باش نقيموا المتتبعين تاعنا. عندك ناس اللي يردوا في الفيسبوك تاعك؟ ومين يكونوا les artistes كيما خوتنا عباسه، ايا حنايا الفنانة نعيمه عبابسه عبابسه غنية عن التعريف، واه غادي نرجعوا لهم ان شاء الله وما كانش مشكل. الفنانة نعيمه، واش رايك في الجيل الصاعد تاع الفنانين الجزائريين اللي يطلعوا؟ يعني عندنا اصوات جميلة، لازم تكون تهذيب كلمات برك، يعني باش المجتمع تاعنا والاجيال الصاعدة تتربى على الكلمة الملتزمه والكلمة المليحه. فنانتنا الكبيرة تقول لك لازم الشباب يهتموا بالكلام. est-ce que الشاب زربوعي خدا الوقت وشكون يكتب له ولا هو يكتب؟ واه يعني انا كيما اغنية الاخرى اللي ان شاء الله غادي نسمعوها هنا، عندي تيك تاك تاو. الاغنية يعني كنت في العام الاول كتبت التيك برك، يعني خديت وقتي كتبت التيك. اي العام الزاوج نشوف التيك شي يجي مع التيك الطاك، اي زدت الطاك تيك طاك. اي العام الثالث قعد نخمم تيك طاك. العام الثالث درت طاو تيك طاك طاو. 3 سنين باش كتبت تيك طاك طاو. ما تنجميش ديري تيك طاك طوك، ما تجيش، لازم تيك طاك طاو. نظن خلونا مشاهدينا اللي راكم طلبتونا بكثرة هذه الغنية تاع تيك تاك تاو والشاب زربوعي اليوم مباشرة مقعده مع النجوم. واذا الموسيقى جاهزة قولوا لنا وخلونا نسمع مع بعض الشاب زربوعي تيك تاك تاو. 1 2 1 2 test zest lest édition باديدو présente زربوعي المقلش حليم شوي كلاس حييني خويا رابح لي درودار جمال سي بون وربيع جوج راس بزاف بزاف. تيك تاك تاو تيك تاك تاو يا ناس زربوعي وين غني تيك تاك تاو يا تيك. وهذا كان مقطع من غنية الشاب زربوعي تيك تاك تاو على أنغام الراي الجديد، ونظن أنه الفنانتنا نعيمة بابسة هي الأغنية الوهرانية، كاين أغنية الراي وكاين أغنية الوهرانية اللي تاع بلاوي الهواري ويعني الخالدي، وهذوك ce sont des chansons à texte immortel. انما هاد الاغاني تاع الطقطوقات هادو صح انهم يعملوا جمرة بصح ينطفاو. وطقطوقات عليا؟ لا لا لا، اسمح لي، انما يعني نقولوا انه الاغنية الراي احنا نغنوا غنى على الصح. يعني تي انا ما نكذبش عليك، انا عمري ما شفتك، عمري ما سمعت غناك. إيه؟ يعني انا عندي فئة من الناس اللي يسمعوني، وانت عندك فئة من الشباب اللي يسمعوك، وربي خلق الجمال والعين اللي تشوفوه والصوت والودن اللي تسمعوه. انا نحترم جمهورك كما انت لازم تحترم جمهوري. وعندك جمهور محتمل. سامحيني، محتمل لو كان تسمع يماك، يماك راهي من الجمهور ديالي، parce que معظم الجمهور ديالي نساء، parce que نغني بزاف في المطار. لا ما تسمع زربوعي برك. واه تسمع زربوعي برك. ما هو تأمني بالقدرات تاع الشباب؟ صراحة تقدري تثقي فيه وتغني معاه؟ tout est possible، parce que السمع تغير بزاف، وما نقولش انه رداءه واش هو يغني، mais الرداءه a pris le dessus. نقدروا نقولوا انه التراث تاعنا سواء كان المالوف ولا الحوزي ولا الفولكلور اللي هو الصحراوي. انت تغني مدام؟ والله سامحيني على السؤال، غير ما سامحيني. انا نغني الاصالة. اصاله؟ لا ما نغنيش الاصالة، نغني الاغنية الاصيلة الجزائرية، الاغنية اللي يعني عندي اغاني اللي كتبتهم وسجلتهم من 20 سنة ومازالوا مطلوبين. راي شعبي شو. وهذا كان يمكن أول درس للشاب زربوعي في قعدة مع النجوم من الجيل الذهبي. اليوم الفنانة نعيمة بابسة بالكلام الراقي والأصيل اللي تتكلم به، وانت راك تتهجم عليها. لا أنا ما تهجمتش، أنا قلت لها برك بلي احنا نربوا شبيبة وإحنا كلامنا نقي، وكلامكم انتو اللي أنا ما سمعتهش. صح يا مدرا كلامكم كي داير. سمحي لي، يعني مع كل احتراماتي، moi je préfère que vous enlevez cette émission. Excuse-moi, non, moi je veux pas que cette émission passe. اسمح لي شاب. Je refuse que cette émission passe. Parce que c'est très mauvais pour ma carrière. جايبت لي un parano، اسمح لي. بارانو؟ لا parano يعني صراحة. شاب زربوعي بالك بلي كاطاكيتها. قالت لي parano. كيفاش انت فنانة كيما نعيمة بابسة ما تعرفهاش، قاعد تقول ما نعرفهاش وما تعرفهاش. انا ما نستناش يعرفني. اسمح لي نعطيك un conseil، نعطيك un conseil، حبس الغنى. باش نديرو la relation بين اش راه كوبو شو manager تاعي سيد علي. manager il est fou، منين جبتي هذايا؟ j'ai essayé de lui donner، انا لو كان نزيد كلمة نعطيه كف على بالك. معليش bon، شوفوا نونا والشاب زربوعي. مالك مادام، respecter روحك، respecter. لا لا، انت respecter روحك. قادرك. لا لا، parce que راك كي وليدي، انا نمدلك des conseils، parce que نزيد كلمة je te donne une paire de claques carrément. Paire de claques؟ Oui, je te donne une paire de claques. Paire de claques هذه كلمة كبيرة مدام. قادري روحك انا. لا لا، انا قادرناك بزاف وقيمناك بزاف. عبالك حبت تلغي الحصة. لا لا، لازم تلغى الحصة. على خير، خلونا قطعوها في المونتاج هاك، فوت غير انا وياك. كيفاش فوت غير انت ويانا؟ انا يهمني نجوز مع فنانة كبيرة واصيله وقديره، ولا نجوز انا مع فنانة؟ والله العظيم غير ديري هذا comique، هذا ديروه والله العظيم، c'est pas ديروه dans un rôle de، parce que vraiment انت مطيق شوية في مادام انا نعرف غني. شكون ما يعرفش la famille عبابسه؟ شكون ما يعرفش عبابسه؟ عبابسه تحطني ايه؟ العبابسه نعرفهم انا، عبابسه وهورنا كامل يبغوني. مالك؟ خلينا شاب زربوعي نكملوها على خير هاد l'émission. شوفي زربوعي هنا كي داير. انت راح تزربع الرداء في كل الجزائر والشبيبه هادو. لا نزربع لهم الفرحة والسرور. باش بتيك تاك توك؟ تيك تاك تيو تيك تاك تاو. انا ماشي لا. يما لذيذة، هم يضحك وما يبكي. Excuse-moi, arrête-moi cette émission s'il te plaît. خليني parce que c'est راكي بالدموع. راني بالدموع parce que ضحكني ونرفاني، وانا quand je m'énerve je ris. نعيمه خزري في هذيك la caméra، قولي لهم حكموني بالواعره. Mais c'est lui le poupon. يا عمي يا عمي، يا ماما مازال ما ضربتوش parce que نحبو. C'est comment tu t'appelles؟ شمس الدين. شمس. يا عمري يا عمي. شوفي. على بالك بلي même انا ما قدرتش نعطيك بزاف parce que tellement كنتي كي حط راسو هكذا j'allais réagir، j'allais faire un truc، mais غير نشوف بيبون هكذا parce que نموت عليه، je l'adore. الله يسترك. انا قلت ممكن شبه. الله يسترك. mais يعطيكم الصحه. الله يسترك، الله voilà. يسترك. حكمناك في برنامج الواعره، حكمناك بكاميرا خفيه. نرفاني، à un moment donné نرفاني، c'est vrai، غير يخزر فيا كدا بالبراءة تاعو داك. c'est un fils de famille en plus، عنده charisme، une star، c'est une star ce garçon. الله يسترك. ما شاء الله عليه. رمضانكم. رمضانكم بالصحة والهنا et bravo Rim، c'est شكرا. Mais ce qu'il y a de bien، c'est qu'il y a un message dans cette émission et c'est lui qui a piégé الاخرين اللي جازوا. كاع on t'a piégé، حنا كاع on est ils ont réagi معاه. هما رياجاو. حرام عليهم. رياجاو. دا طابلة، انا ال problème c'est المخرج، même كي كنتي تنصحي فيا تقولي لي على الشباب منا كنت نسمع، نسيت تسمى اللعب تاعي قعدت نسمع. Non، c'est un très beau، يعني c'est pas une caméra cachée agressive اللي فيها الرواحن ولا فيها الضرب ولا فيها. هي عندنا اللي فيهم الرواحن حلقات واحدة اخرين. خلينا ساكتين خير. شوفينا في رمضان في الوعره، ماشي كل يوم في الخيمه، on est partout، نخرجوا من السماء، من الارض، رواحن كاين. En tout cas bravo، c'est magnifique. الله يسترك، merci beaucoup، الله يحفظك.